اليوم راح اسوي مسخن roll بطريقة كلش سهلة وبسيطة، ما تطول وياكم، يمكن 5 دقائق. مكوناتها دجاجة مشوية، بصلاية، سماق وخبز الاشراك. أوه. وهنا هاي المكونات، وتعالوا ويانا خلينا نسويها، نبلش بيها، يلا. هسه راح أبلش وياكم شلون الطريقة. أجيب هاي البصلاية، أقطعها، أثرمها ناعم. أجيب هاي الماكينة كلش زينة، اللي ما عندها وحدة بالبيت من عندها فهاي ما تعرف تطبخ، أقول لكم إياها من هسه. أنا يمكن عندي فد 6 مثلها. أثرم بيها البصل، بعدين أجيب الدجاج. الدجاج أنا دائما أخذه من دريم ماركت. ليش أخذه من دريم ماركت؟ بيه هيجي حموضة، بطعم طيب. جربت كل الأسواقات العربية، يعني كل الأسواق، ما عجبني. أكثر شيء أنا هذا اللي أحبه. بعد أنتم بكيفكم، من أي مكان يعجبكم روحوا جيبوه. أفلس الدجاجة، بعدين أجيب الطاوة، أحط البصل، أحمس البصل، أظل يعني أحمسه إلى أن يذبل البصل. بعدين أجيب الدجاج، صدر، مو صدر ما دجاج، هي الدجاجة اللي مفلستها مثل ما هي، هي أصلا هسه هو مستوي الأكل، فما يحتاج إنه تسلقين دجاج، وهاي طبخة على السريعة مال وحدة كسلانة. أجيب السماق همين أحمسه وياها. هسه تحسوها إنه هي ناشفة. ما اريد احط دهن لان هو المسخن، يعني المسخن دائما يكون دهين، بس انا ما اريد احط، فاحط شويه ماي حتى شويه يطريه للخلطه، يطريها، واحمسها، وبعدين شويه احط ملح وخلص، مو هوايه. هذا الخبز الاشراك هم اخذه من دريم ماركت، من درومه اخذه من دريم ماركت، يكون رقيق كلش وكبار ومدور، فافتحه مثل ما تشوفون واقطعه مثلثات، كل وحده تقريبا تطلع لي 4 قطع، يعني كل وحده، كل خبزايه فأقطعه. وأني من نوع شوية هاي الأطراف أحسها ثخينة، ما يطلع طيب المسخن roll، يعني إنه شوية يطلع قاسي إذا أخليها، فأشيل هالأطراف لأن تكون شوية مثل العجينة وأحضرها. طبعا هي كلش طيبة وكلش سريعة وكلش سهلة، ما تاخذ وقت. بعدين هنا أحضرها، أصفطها، أجيب الخلطة وأصف، يعني ألفها مثل ال roll، وها هي خلصت، ما بيها شي. جيب البايركس وأصفطها. ورا ما أخلص التصفيط أحطها بالبايركس كلها سوية، بعدين أرش لها شوية زيت، وهسه تشوفوها، وأفرشها بالفرشة وخلص، وأدخلها بالفرن على حرارة 350. طبعا من أدخلها بالفرن ما تحتاج وقت هواية، يعني يا دوب هيجي فد 10 دقائق، لأن كلها مستوية، ماكو، بس مجرد نحمص الخبز، فما تطولون بيها هواية. بس من تشوفون الخبز يبدي يتحمص، ها هي يمكن 10 دقائق كافي وزايد، وألف عافية. هنا كنت مسوية طرشي مال ثوم، فقلت لازم أصوره حتى أوثق الحادثة اللي أني سويتها بتاريخ زماني، بس طلع كلش طيب، قلت خلي أصوره، إذا طلع طيب حتى في اليوم أصور شلون سويته. أناملك الذهبية. شوف. شو ذوقه باسل وحدي؟ هنا اجينا على اغرب مكان يبيع ايس كريم اسمه ماتشا. اللي افتهمته انه ماتشا هي نوع يعني اعشاب. يلا. يعني مثل الشاي، بس بيها نسبة الكافيين قليلة، فيستخدموها هنا بالايس كريم. بس عن نفسي اني ما حبيتها، لان اني لا احب الشاي ولا القهوة. جزء انتو تعجبكم الخضرة، بس البنفسجية والمال coconut كلش طيبة وطعمها كلش غريب كلش غريب. فنزلت لكم العنوان حتى تروحون وتزوروا وتذوقون شنو غريبة، طعمها غريبة الصراحة. فأتمنى تروحون تزورون المكان. حلو، كله أخضر المحل. The cup with the avocado. Can I have a cone? Right. اكتب اسمك واسم أخوك. هذا مو هوني. هذا مو زين. وين راح ال purple؟ ليش يكون brown؟ أوه. أنا أريد blue. I want blue. You ready? Yes. I want to get all the way up there. يلا هوني هاي space اكو. Oh, wait. You just write one player. It says hold to exit game. سويت له قنبلة. Who drew this? How did they draw this? I drew a bomb. And I draw a cake for them. يلا. I put blue. هاي تقدرون تشوفوا. Why is it? Thank you. ها. شنو سويتي؟ هاي طيب. Yeah, this one is better. هاي طيب. شوف ريديمر. اوه، ال purple كلش طيب، البنفسجية طيبة، ال coconut والافوكادو هم طيبة، بس الخضرة لا. Can I taste the macaron? اشوف ريونة. Macaron? Hello. I never seen macaron. يلا. What does gold taste like? تجون هنا، هناك الالعاب اللي تعجبكم تجون تلعبوها. يلا حنلعب، حيلعب الفريق. ها باسل، راين first او لا بابا first او ريديمر. يلا نبدي من الصغير. انا. لا، من الصغير للكبير. يلا ريونة، يلا راين. هسه أنا. Wait. شيله. Oh yeah. هسه دوري. يلا دور راين. Bye, Mama. Brian. انا. هسه ماما. انا. انا. ماما. لازم ايد واحدة، ما يصير طفل ولا شيء. ماما هتوقع عينه. ماما هتوقع عينه. وقع. Okay. شو وقع؟ هسه دور بابا. يلا بابا. اخذ منه middle. بابا لاعب كان بزمان وبغداد. Okay، هسه دوري. لا، هسه دوري. بابا راح. ايه ريديمر، يلا. انا اقول ريديمر حيخسر. ما اعرف شو اسوي. انا اخذ فيديو. هسه انا. انا اخذ فيديو. Okay. Okay، هسه بابا، هسه بابا. ترى صاغت مع العالي. ولي هاي يي راين، هاي اللي بالنص قد تسوي شكل ترقل. يلا هسه بابا بابا. ليش؟ ايه انت ايه. بوسه حتخصر نفسك. No، هسه تشوفون. يلا هسه راين. هسه انا. اللعبة الثانية 1-0. بقوا بس اللاعبين ماما ورديمر. ما يصير تاخذ. ها العفو العفو. لازم اللي هون يجوا. يلا يلا يلا، دير بالك تحرك الميز. يلا ما كنت مبطل، انتم خسرتم انت وراين. ولا واحد. هسه انا. اقول خلي هاي. لا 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 لا. ماما نصير قد غني تقريبا. دقيقة. I will take this. عفوا ترى ما يخالف، كيفي انا بكيفي ما يصير. تو cheat مو؟ ليش cheat؟ لازم تاخذيها straight. Oh my God. يعني مش claustrophobic. ها؟ يصير انا اسوي على المرة دي ما. No. لا دقيقة حيخسر، انتظر هاي هسه حيخسر. يا لا هسه انا هسه هسه تسوي. هاي حيخسر وياك. هاي حيخسر. اذا ربحتوا تشتغلي ايس كريم. Oh my. يا لوتي راح اتوقع دير بالك على الميز. إيه. بعد ما اكو شيء ماما. يلا هسه انا اطلع ماما كل شيء تطلع. Thank you راين. يلا ماما. هسه يما نايم. دقيقة خلنا اركز. حيخسر ديما. ماما ما يصير تسوين وتاكلي. Okay. ماما لا، لازم تجوعين هذا ولا بينصير. انت قد تخصرني سويتها لازم. ماما هذا ال rule. Okay. وين ال rule؟ دقيقة قد تحرك ال table. What? Wow. ما يصير لي فوق. ما يصير. انت قلت لي ما يصير. I'm so scared. اوه. ماما. ماما. Bye ماما. انت تسوين. ايش حتسوي ماما؟ يقول ماما حتسوي. I got two, you got one. هذا يروح هالشكل. هذا وين؟